السلام عليكم شباب، معكم يوزر في جديد بحلقة جديدة. طبعا يا شباب، اليوم الفيديو المنتظر، فيديو الأسئلة، فلا مقدمات ولا كل شيء. خلينا نبلش قبل بأول سؤال من عراق. كم طولك؟ ما قايسه بصراحة، ما أعرف القد. يا لون تحب؟ أحب اللون الأسود. كم عمرك؟ عمري 15 سنة، وبهاي السنة، بالسنة الحالية الشهر السابع راح أدخل 16 يعني إن شاء الله. بس يعني هاي معلومة حبيت أقولها. شنو رأيك بكاس الخليج نجوم؟ هيك مو حلو الصراحة، مو حلو. إيه. فيلمك المفضل أيام النجوم؟ فيلم ما عندي، ما أتابع أفلام. حم النجوم. أكثر موقف محرج؟ هو عندي موقف محرج بس ما أقدر أقول على اليوتيوب، فما راح أقول يعني أكيد. إيش قد حاب توصل في اليوتيوب؟ 30,000 مشترك إن شاء الله. هذا من فاطمة سؤال، هذا من زيزو. هل تحب متابعينك؟ شي أكيد أحب متابعيني، يعني شي أكيد، يعني شنو قابل أكرههم؟ شي أكيد أحبهم يعني طبعا. طبعا شباب، زيزو صديقي من الأردن، فاشتركوا بقناته، قناته تحت بالوصف وبأول تعليق. فيب، هل تحب كرة القدم؟ شي أكيد. هذا السؤال من فاطمة، والسؤال اللي بعده من جورية. شنو حلمك تصير بالمستقبل؟ يوتيوبر ناجح. أكثر مدرس تحبه؟ هذا بالإنجليزي صراحة حلو. أكثر مادة تحبها؟ زياد. أكثر مادة تكرهها؟ السؤال هذا من نجوم. أكثر مادة أحبها عربي، أكثر مادة أكرهها الأحياء. خبراتك في ماينكرافت؟ عندي هواي خبرات في ماينكرافت الصراحة، يعني لاعب قديم حرفيا صار لي سنوات ألعب هاي اللعبة، عندي هواي خبرات، وأيضا خبرات بال command block، عندي أنا هواي خبرات بيه. بلد حاب تزوره؟ من نجوم هذا السؤال. بلد حاب أزوره؟ مكة المكرمة، يعني شيء أكيد. يا صف أنت؟ صف أو صف ثاني متوسط. أيضا من نجوم السؤال، إيش أكثر لون تحبه؟ قلت الأسود. من فاطمة، تحب المدرسة ولا لا؟ شيء أكيد لا. منها أيضا من فاطمة، شنو ترتيبك في العائلة؟ أكبر واحد بأخواني، أنا أكبرهم. شنو حيوانك المفضل؟ ما عندي حيوان مفضل. من وين؟ يعني يتقني من روسيا، يعني شنو من وين؟ من الهند، يعني ترى واضح من العراق، يعني حتى أنا من العراق حاطه اسمي، يعني شنو هذا السؤال الغبي فاطمة؟ اسمك؟ شنو هاي الأسئلة الغبية فاطمة؟ شنو هاي الأسئلة الغبية فاطمة؟ شنو هاي؟ اسمي يعني تفارق، شنو اسمي؟ عمرك؟ عمري 15 نفس ما قلت. أيضا من فاطمة السؤال عليه، إيش راح تسمي أول طفل إلك؟ عمر. لغير شخص اللي يقال عنه نعم نعم. تزعل إذا أحد رفض طلبك؟ لا. بكل صراحة أنت شخص تعقد؟ لا ما أعقد. عندك موهبة؟ شنو موهبتك؟ ألعب ألعاب، يعني ألعاب الفيديو. أكلة مفضلة؟ بصراحة ما عندي أكلة مفضلة، ومرات أكلة كنت أكرهها أقوم أحبها، ومرات أكلة كنت أحبها أقوم أكرهها. أكثر بلد تكرهها؟ ما أو أكثر بلد أكرهها وثاني أكثر بلد يتابعني، فما أقدر أقول. هذا السؤال من نجوم، هذا السؤال أيضا من نجوم. شوف نفسك ب10 سنوات؟ ما أدري. أكثر مدرس تكرهها؟ ولا حياة طبعا. كم طولك؟ ما قايسة من نجوم. فياب، ونروح على السؤال الأخير اللي هو من السيادة جبريل، يقول عندك حبيبة؟ طبعا والحمد لله لا، وأصلا هذا الشيء حرام وابتعدوا عنه، وحرام يعني من الآخر، حرام حرام، فابتعدوا عن هاي الشغلات يا شباب. ونفس ما قلت لا ولا أريد. يا شباب، يعني جبريل شنو هذا السؤال الأخير؟ يعني شيء أكيد لا، أنا ويني وين هاي السوالف لعبان النفس؟ ايش عندي بلعب نفسي وحرام ناخذني ذنوب؟ ايش عندي؟ ما تقول لي عندك حبيبي انت وراسك؟ شيء اكيد لا وحرام. فيب، وبالشباب حاب اشكر طبعا نجوم وفاطمة وجبرين وجولية وزيرو على مشاركتهم في هذا الفيديو، وسلام مشاركتهم يعني التعليقات مالتهم. يب شباب، كان معكم يوزر وسلام.